تعالوا بقى نجرب باذن الله الحكايه بتاعت التجارب بتاعت الباب الاول بتاع الباب الثاني عندنا. الجزء الاول عندنا مجموعه HCl دايل اللي عندنا فيها 6 انيونات اهو قدامكم اعتقد كده واضحين. اول واحد عندي اللي هو Na2CO3 كربونات الصوديوم، NaHCO3 Na2S كبريتيد الصوديوم، Na2SO3 Na2S2O3 سايوكبريتات الصوديوم، NaNO2 نيتريت الصوديوم. مين اللي هيكشف عنهم عندنا دول؟ السته دول هنستخدم لهم كاشف اسمه HCl دايل، حمض الهيدروكلوريك المخفف. انت في كل تجربه بتاخد من دول زي ما احنا كنا كاتبين الملح الصلب مع HCl دايل. في كل مره ناخد واحد من الملح الصلب دول مع HCl دايل. تعالوا نجرب كده اول واحد فيهم. مثلا لو انا هاخد جزء ملح صلب من Na2CO3، ادي الملح الصلب بتاعي اهو، Na2CO3، خدت جزء من الملح الصلب. المفترض ان انا دلوقتي اضيف له حاجه اسمها قطرات من HCl. ايه اللي هيحصل؟ تعالوا نكتب المعادله ونرجع نطبق التجربه دي ونشوف هتدينا ايه بالظبط. اهو المعادله NaCl، انا اسف Na2CO3 كربونات الصوديوم زائد مين يا عم اللي حطيتها لها كاشف HCl دايل. ايه اللي هيحصل؟ هنا ما تنساش انت دايما بتتعامل بالملح الصلب، التجربه الاساسيه انت دايما شغال بالملح الصلب. ايه اللي هيحصل هنا يا عم؟ هيدينا NaCl 2 زائد، هنحط هنا 2 عشان وزن المعادله، زائد الملح H2O ميه وCO2 غاز ثاني اكسيد الكربون. لو ركزت هتلاقي الاثنين اتش راحوا مع الCO3 والCl راحت مع Na. نفس الفكره اللي احنا بنتكلم فيها، فكره الاحلال المزدوج. طيب وبعدين طلع H2CO3، بس H2CO3 ده كان الحمض الاقل ثبات، هيتفكك طلع منه ميه اهو، اكتبوا هنا مش هيحصل حاجه. H2CO3 طلع لي ميه يبقى H2O ويتبقى CO2 غاز ثاني اكسيد الكربون يعكر ماء الجير الرائق. يبقى ايه اللي هيطلع؟ هيطلع ثاني اكسيد الكربون، هيحدث فوران اهو، فوران، وينتج ثاني اكسيد الكربون غاز يعكر ماء الجير الرائق. ما عندناش احنا للاسف معلش الوصله بتاعت ادي ماء الجير الرائق اللي هو هيدروكسيد الكالسيوم CaOH، وهنكتب المعادله بتاعت التعكير دلوقتي. وادي HCl معانا اهو، وادي حمض او ملح كربونات الصوديوم Na2CO3 اللي لسه مطلعينه من هنا Na2CO3. نحط قطرات، هيحدث فوران قدامك كده، هتلاقي بيحدث فوران. الغاز اللي طالع قدامنا ده يا رب تكونوا شايفينه هو غاز CO2 ثاني اكسيد الكربون يعكر ماء الجير الرائق. طيب ايه بقى معادله التعكير؟ لازم تبقى عارفها كويس. ثاني اكسيد الكربون اسمه ايه؟ اسمه CO2 زائد ماء الجير الرائق اللي هو CaOH لكل 2 اهو. حاول ما تنساهوش ماء الجير الرائق لما هيحصل له تعكير ماء الجير الرائق ده يبقى لونه ابيض، وهنعرف ليه هيبقى لونه ابيض. هو دلوقتي ميه شفاف زي الميه ماء الجير الرائق. ايه اللي هيحصل؟ ثاني اكسيد الكربون عندك يعتبر اكسيد حامضي CaOH لكل 2 قاعده مع حمض يطلعوا ملح وميه. CaCO3 صلب لا يذوب، يعني بيبقى في صوره راسب ابيض، لان جميع كربونات الفلزات لا تذوب في الماء ما عدا كربونات الصوديوم والبوتاسيوم والامونيوم، مهمه جدا تخليها في بالك. يبقى ده راسب ابيض زائد ميه H2O، بس لازم الكلام ده شورت تايم لفتره قصيره. طيب يا عم دي اول واحده عندنا الكربونات. بالمثل مع البيكربونات، لو انت خدت جزء من الملح الصلب اهو بيكربونات الصوديوم NaHCO3، خدنا جزء ملح صلب تجربه اساسيه، حط لها قطرات من HCl هتديني نفس الامر. هيحدث فوران ويتصاعد غاز اللي هو غاز ثاني اكسيد الكربون اللي برضه بيعكر ماء الجير الرائق لفتره قصيره، عشان بعد فتره طويله هيزول التعكير. مهمه جدا حاول ما تنساهاش برضه. تعال نكتب معادله. المعادله ما هياش قصه بعد كده في التجربه الاساسيه بالذات، هي احلال مزدوج دايما. NaHCO3 زائد HCl دايل اكوا دايل مخفف هيدينا ايه؟ اعمل الاحلال بتاعك المزدوج العادي Na مع Cl تدينا NaCl زائد 2 HCO3. ايه ده؟ مش ده الحمض الاقل ثبات الاساسي العلمي بتاعنا شغال اهو. فكوا الميه يعني H2O زائد CO2 غاز ثاني اكسيد الكربون يعكر ماء الجير الرائق، نفس القصه. وكده لو ركزت هتلاقي ان احنا لو معانا كربونات او بيكربونات واحنا مش عارفين اساميهم كده، الاثنين هيدونا نفس النواتج، ثاني اكسيد الكربون يعكر ماء الجير الرائق. طب اميز بينهم ازاي؟ هميز بينهم بعد كده بالتجربه التاكيديه. تعال نكمل، هنكتب معادله ونعمل تجربه. مين اللي بعد كده عندي؟ Na2S كبريتيد الصوديوم. تعال ناخد كبريتيد الصوديوم ونكتب له معادله. المعادله ما هياش قصه.
Na2S زائد HCl، هناخد 2 عشان في 2 Na عاوز 2 Cl دايل. وما تنساش يا سيدي ملح صلب عشان انت بتعمل تجربه اساسيه مع حمض HCl. طيب يا عم يلا احلال مزدوج، 2 Na يروحوا مع 2 Cl فيطلعوا 2 NaCl زائد، اجمع دول كده H2S واحده يعني H2S غاز. ده هيطلع غاز مش هينفع تطلع منه ميه، ده حتى لو جيت تطلع ميه مش هتلاقي اكسجين، فيبقى ده هيطلع H2S الحمض الاقل ثبات في صوره غاز اسمه غاز H2S كبريتيد الهيدروجين، غاز له رائحه كريهه. ده بقى اللي انت مطالب تحفظه كويس، المواصفات بتاعت الغازات. H2S غاز له رائحه كريهه ويسود ورقه مبلله باسيتات الرصاص، ويسود ورقه مبلله باسيتات الرصاص. تعال نجرب. ادي عندي الانبوبه اللي عندي اهي Na2S الملح الصلب، ثم اضافه قطرات من HCl، هيحدث تفاعل وهيتصاعد الغاز. طبعا الريحه هتبان دلوقتي، رائحه كريهه جدا اسمها رائحه H2S تشبه رائحه البيض الفاسد. ويسود ورقه مبلله بمحلول اسمه اسيتات الرصاص. لو انا جبت حاجه اسمها اسيتات الرصاص اللي هي زي كده اهي، اسيتات الرصاص دي اللي هي رمزها ايه ما تنساهاش والنبي يا شيخ اهي قدام عينك، اسيتات الرصاص CH3COO لكل 2 بي. عملت انا منها محلول اهو، محلول اسيتات الرصاص. جبت ورقه حطيتها في محلول اسيتات الرصاص وعرضت لها غاز H2S، هتلاقي الورقه لونها يبتدي يحصل له ايه اهي، واضحه جدا اللي بيحصل، يسود ورقه مبلله بمحلول اسيتات الرصاص، يبتدي لونها يتحول للون الاسود، يبقى ده غاز H2S، واللي انت بتكشف عنه هو انيون الاس الكبريتيد S-2. طيب جميل جدا، عملنا رقم 2 اهو، ويسود ورقه مبلله. دي ليها معادله؟ ليها معادله، تعالى نجرب نكتبها برضه. لو انت خدت ده اللي بيسود اهو H2S، يبقى هتكتب H2S زائد مين اسيتات الرصاص شفتها دلوقتي CH3COO لكل 2 بي. ايه اللي هيحصل؟ برضه نفس الكيفيه بتاعتك، احلال مزدوج، بس في الشق العضوي كان ده السالب وده الموجب، وده الموجب وده السالب، فالاتش هتروح للسالب فتطلع حمض الاسيتيك CH3COOH 2 زائد BBS. هو ده اللي بيسود، هو ده الراصب اللي بيعمل عمليه يسود الورقه المبلله اللي كانت معانا ويظهر لنا اللون الاسود كده، واضح جدا اللون الاسود. نخلي بالنا من حاجه زي كده مهمه جدا. يبقى الاس اهو الكبريتيد، وخليك ماشي بنفس الترتيب اللي انا ماشي فيه، بيطلع غاز اسمه H2S رائحته كريهه ويسود ورقه مبلله باسيتات الرصاص. مين اللي بعده؟ SO3 كبريتيد اهو، SO3 الكبريتيد. عايز منه ايه يا عم؟ عايز الملح الصلب. تعالى نكتب معادله، نقول Na2SO3 زائد 2 HCl ايه برضه بتاعك دايت. يلا يا عم احلال مزدوج، يبقى 2 NaCl زائد، بص كده اجمعهم مع بعض عشان ما تتوهش، H2SO3 يبقى H2SO3 ايه ده؟ طلع ميه ينفع صح؟ في H2 في O هنا، يبقى H2O ميه. مين اللي اتبقى؟ واحده S واثنين O، يبقى زائد SO2 ثاني اكسيد الكبريت غاز. هنا بقى لازم تحفظ ايه بقى الغاز اللي طالع SO2 ده؟ غاز له رائحه نفاذه ويخضر ورقه مبلله بمحلول ثاني كرومات البوتاسيوم المحمضه بحمض الكبريتيك، محمضه ب H2SO4. مهمه جدا. يبقى ال SO2 ده له رائحه نفاذه ويخضر ورقه مبلله. تعال نجرب. هنجيب، محتاجين مين؟ محتاجين اللي بعد كده اهو، ادي ملح الصلب معايا من Na2SO3. جبت انبوبه انا جاهز اهو، مجهز عشان ما نضيعش وقت، وهنحط قطرات من HCl، هيحدث فوران، هيتصاعد غاز. من المفترض ان الغاز له رائحه نفاذه، واضحه جدا الريحه النفاذه بتاعته، ويخضر ورقه مبلله بمحلول ثاني كرومات البوتاسيوم. دي ثاني كرومات البوتاسيوم اهي K2CR2O7، حمضناها بحمض الكبريتيك المركز H2SO4 وجهزناها كده وحطيناها هنا اهي قدامك بلونها البرتقالي. هيعمل ايه الراجل ده؟ هيخضر المفترض. يعني انا لو خدت كده ورقه ترشيح وحطيتها هنا ناحيه الغاز اللي طالع، من المفترض كده ان اللون دلوقتي هيبتدي يتغير معايا ويتحول الى اللون الاخضر. هيتصاعد الغاز دلوقتي اهو، هيبتدي اللون فعلا يتغير.
فعلا اهو اللون في الطرف ورقه الترشيح ابتدى يتحول الى اللون الاخضر، ولو سيبناها الوقت هنا كده شويه هيتحول الى اللون الاخضر، واللون الاخضر عندي هيبقى واضح جدا. هوريها لكم تاني كمان شويه. تعالوا نكمل. مين اللي عندي بعد كده؟ عندي معادله ما ننساهاش برضه عشان نكتبها وتبقى واضحه معانا، اللي هي المعادله بتاعت ايه؟ بتاعت يخضر دي، عشان ما نبقاش سيبنا حاجه. ايه المعادله بتاعت يخضر؟ مين اللي بيخضر يا عم؟ SO2 اللي هو غاز له رائحه نفاذه. تعالى نكتبها هنا كده اهي. SO2 زائد حطيت له مين؟ حطيت له ثاني كرومات البوتاسيوم K2Cr2O7 زائد K2Cr2O7 محمضه بحمض مين؟ حمض الكبريتيك H2SO4. لو لاحظت كده هتلاقي ان اللون بيتغير. معنى ان كلمه الكيمياء اهو اللون الاخضر ابتدى يبان فعلا اهو في طرف ورقه الترشيح على ما الغاز بيطلع. خلي بالك بقى، معنى كلمه ان اللون بيتغير معناها ان الماده اللي كان عندها اللون دي حصل لها حاجه. ولو ركزت على الكلام بتاع الباب الاولاني فهتلاقي ثاني كرومات البوتاسيوم اسمها عامل مؤكسد قوي. يعني هيحصل لها ايه؟ خلي بالك هيحصل لها اختزال. وانا عندي فكره بسيطه جدا تريحك في كتابه المعادله. ايه هي بقى؟ حطها في بالك كويس. اي لون هيتغير زي ما انت شايف كده او هيزول زي ما هنعمل تجارب بعد شويه، خليك فاكر ان الماده دي اكيد هتتفك وهتطلع الاكسجين، لان عامل مؤثر هيحصل لها اختزال، تفقد الاكسجين اللي جواها زي ما كنا بنقول في الباب الاول. فكها. طب وهفكها ازاي يعني؟ بص يا سيدي، الكي 2 هتروح على الاس او 4 وتحولها الى كي 2 اس او 4 زائد لسه في سي ار 2 هتجري على الاس او 4 وتتحول الى سي ار 2 اس او 4 لكل 3. اقف هنا كده لحظه وانت تفتكر ايه ده؟ ده كبريتات الكروم. الكروم هنا تكافؤ ثلاثي يظهر باللون الاخضر. فاكر بقى لما كان يقول لك الكروم الثلاثي يظهر باللون الاخضر؟ اهو ده اللي حصل. هنا حصل تفاعل في اكسده واختزال. الراجل ده عامل مؤكسد قوي، هيعمل اكسده، هيسحب الاكسجين من هنا، هيطلع لي كبريتات. خلي بالك مهمه جدا، كبريتات الكروم هي اللي لونها اخضر، هي اللي هتخلي الورقه لونها يتغير وتحول للون الاخضر. زائد مين الباقي يا عم؟ عندك ال H2 دي تطلع في صوره ميه H2O، وتحط هنا 3 بس عشان تبقى المعادله موزونه، عشان انت طلعت SO4 هنا و3 SO4 هنا، فتبدا ب 3 SO2 زائد K2Cr2O7. الماده اللي كان لونها برتقالي وتحول من البرتقالي الى الاخضر، وطالما اللون اتغير او يزول فكها كده وانت تعرف تكتب المعادله وطلع كل واحد يديله الحاجه اللي تقرب له. موجب يجري على SO4 السالب، CR كروم فلز موجب يجري على SO4 السالب، تطلع كبتات كروم 3 اللي لونها اخضر وتطلع لي H2O اللي هي الميه. كده المعادله باذن الله هتكون الى حد ما مش هتقعد تحفظ فيها كتير وهتحاول تفهم ايه اللي حصل. فعندك انت تفاعل واكسده واختزال. طب جميل جدا. كده احنا عملنا مين تاني اهو؟ عملنا الكبريتيت SO3. عندي حاجه ثانيه اسمها الصيوكبريتات. تعالى نكتب معادله ونرجع نشوف ايه اللي بيحصل. تعالى نكتب معادله نمسح دول خلاص اللي عملناهم كده. المعادلات ما هياش قصه بقى المفروض بالنسبه لك، المفروض بقى ان انت تركز على الحاجات اللي انا عايزها واقول لك عليها دلوقتي وهكتبها لك. طيب مين يا عم؟ Na2S2O3 صلب صيوكبريتات زائد 2 HCl. ركز كده بقى معايا. الاس طلعت مين؟ طلعت H2S. CO3 والCO2 طلعوا مين الاثنين دول؟ طلعوا لنا CO2. الSO3 طلعت لنا مين؟ طلعت لنا SO2. طب دي SO3 وعندها اس زياده، يبقى طلع الاس مع الSO2. هتطلع الاس يتعلق الكبريت باللون الاصفر وهتطلع SO2 غاز. تعالى نكتب معادله 2 Na ويجروا على الاثنين HCl دول فيطلع لنا 2 NaCl احلال مزدوج. الاثنين H هتجري على S2O3، الاثنين H هتجري على S2O3 هتعمل لك حاجه اسمها H2S2O3 اهو حمض الصيوكبريتيك. طيب ماله ده؟ اقل ثبات هيتفكك، طلع منه ميه H2O اهي H2O. سيب دول دلوقتي نكتبهم بعدين. زائد S2O3 دي ايه اللي بقى منها؟ S2O2. يبقى SO2 تطلع اهي غاز له رائحه نفاذه ويخضر، زائد يتعلق الكبريت باللون الاصفر. ودي اللي هتقدر تميز لك بين الكبريتيت والصيوكبريتات. الاثنين بيطلع منهم SO2، وSO2 هو اللي بيخضر الورقه المبلله اهو، هو اللي بيخضر اللون، بيخضر اهو. يبقى هي نفس الفكره، بس ايه الفرق بين الاثنين؟ ان ده هيتعلق الكبريت باللون الاصفر. تعال نجرب التجربه ونشوف ايه اللي هيحصل معانا. انا عايز مين؟ انا عايز حاجه اسمها Na2C2S2O3 صيوكبريتات. ده شكل الملح الصلب في الطبيعه سبحان الله، يبقى عباره عن كريستالات كده. البلورات الكبيره بتاعته دي هناخد جزء منه اللي هو الملح الصلب ونضيف لها قطرات من HCl ضايل كاشف المجموعه. خلاص مش عايزين ثاني كرومات عرفناها اهو. هنرجع شغالين ب HCl ضايل تاني. دي اسيتات الرصاص خلاص خلصناها
اهو خدنا قطرات من HCl ضايل، هيحدث الفوران بتاعنا برضه، هيبتدي يحصل التفاعل وهيطلع غاز له رائحه نفاذه اهو، والمفروض يتعلق الكبريت باللون الاصفر. تعال نشوف كده هل فعلا هيتعلق هيديني لون اصفر في النهايه ولا ايه اللي هيحصل. اهو طالع الغاز اهو في ايديا فعلا، غاز اس له رائحه نفاذه، يخدر برضه المفروض الورقه المبلله دي. وبص كده ايه اللي بيحصل في الانبوبه من تحت كده، هتلاقي اللون يتحول للون ايه اهو. يبقى كده طالما ادالك اللون الاصفر الواضح ده اللي هو الفاتح شويه ده اللي هو بتاع الكبريت، يبقى تعرف كده يترسب الكبريت او يتعلق الكبريت باللون الاصفر، يبقى دي لازم تكون سيوكبريتات. يبقى السيوكبريتات بتطلع SO2 برضه زيها زي الكبريتيت اللي هي SO3، بس بيترسب معاها زياده اس، يتعلق الكبريت باللون الاصفر وهيظهر لنا اللون الاصفر اهو، وواضح اللون ابتدى يتخضر فعلا في الورقه بتاعه الترشيح. مين اللي ناقص لنا؟ النيتريت NO2. تعال نجرب النيتريت، نكتب معادله ونعمل التجربه ونشوف ايه اللي بيحصل. NaNO2 زائد HCl. يلا يا عم اعمل لي الاحلال المزدوج الطيب، وده الملح الصلب، انت لسه شغال عند تجربه اساسيه عشان ما ننساش. يلا يا عم اديني مين؟ NaCl زائد HNO2. HNO2 ايه ده؟ كتبتها يعني على طول المره دي. ليه يا عم انت ما ينفعش نقول غاز حتى المره دي؟ هنقول اكوا او هنقول عليه ريكو. انت ليه يا عم كاتب HNO2 المره دي؟ ليه ما فكتهاش؟ الميه عشان تطلع بتحتاج 2 H2O، مش تقدر تطلع ميه، فتاخد منه 3 HNO2. تفك بقى الثلاثه دول يتفكوا معاك كده ينفع يتفكوا، يطلعوا HNO3. ده الحمض الاصغر اسمه نيتروز اللي هو الاقل ايه ده يا عم ما تنساش، اقل ثبات. هيتفكك الى حمض النيتريك الاعلى منه بتاع NO3 الاكبر منه شويه اهي، زائد H2O زائد NO غاز. هتلاقي معادلتك موزونه، ما عندكش 3 في 2 ب 6، ادي 3 وادي ايه؟ ناقص بس ايه يا عم تحط لي هنا 2 اهي عشان تبقى 2 N و2 O، ادي ال 2 O وواحده O يبقى 3 و3 يبقى السته بتوعك، والاتش مظبوطه وكل حاجه مظبوطه. يبقى طلع ايه يا عم حمض النيتروز؟ طلع حمض نيتريك وميه وNO. مين NO ده؟ اهو غاز عديم اللون. مش هنشوف لون في بدايه التجربه دلوقتي، مش هنشوف لون، بس لما يطلع فوق شويه هنلاقي ال NO 2 منه برضه يتفاعلوا مع O2 ويطلعوا 2 NO2 غاز لونه بني محمر. هي دي المعادلات اللي دايما بنطلع فيها وبننساها سنه ثالثه، نركز فيها عشان مهمه. انت يا عم عندك بيطلع واحد اسمه HNO2 اللي هو النيتروز دوت، حمض النيتروز، بيتفكك 3 تاخد 3 منه تفكهم، تطلع نيتريك وميه وNO. خليك فاكر النيتريك لسه الصغير بيطلع NO الاول، والNO يحصل له اكسده بفعل عند فوهه الانبوبه بفعل الاكسجين ويطلع 2 NO2 لونه بني محمر. عند فوهه الانبوبه هيقابل الاكسجين الراجل وهيعمل تفاعل اسمه تفاعل الاكسده. تعال نجرب. هناخد معانا ادي ال NaNO2 وادي قطرات ملح صلب اهو، وادي قطرات من HCl ضايل. نحط قطرات كده، لاحظ ايه اللي بيحصل، بيطلع غاز. لو ركزت في الحته اللي هنا دي كده مباشره مش هتلاقي فيه لون، بس هتلاقي اللون هيبتدي يزيد اكتر كل ما تطلع فوق في الانبوبه عند فوهه الانبوبه اهو. كل ما هنمسك الانبوبه كده من فوق هتلاحظوا الفرق. في هنا لون، لا هنا اللون لسه عديم شويه مش واضح، لكن عند فوهه الانبوبه كل ما هيطلع فوق كل ما اللون هيبتدي يظهر فوق اعلى ويبتدي يطلع عند فوهه الانبوبه. يبقى خلي بالك عشان المره الجايه ممكن نعمل التجربه واللون يطلع من جوه، واوريك الفرق في اللونين دلوقتي لما نجرب عند النطرات، لان انت فاكر كويس النطرات كانت بتطلع بني محمر بس مش من عند الفوهه اهو كده. اللون هنا عديم، كل ما يبتدي يطلع لفوق تلاقي اللون كثافه البني المحمر تبتدي تعلى فوق وتزيد اهو، يبقى عديم اللون يتحول الى بني محمر عند فوهه الانبوبه. هنا اسمه NO، هنا اسمه NO2. ده انيون النيتريت. دي كده التجارب الاساسيه لمجموعه HCl ضايل كلها من اولها لاخرها. تعال نجرب بقى حاجه اللي ناقصانا وهي التجارب التاكيديه. حطهم في بالي ازاي بقى التجارب التاكيديه؟ الاساسيه كان امرها سهل يا سنه ثالثه. الاساسيه احنا عرفنا منها ان انت هتكتب معادله، خلي بالك المعادله خلاص انت عرفت هتكتبها ازاي. ركز على المعادلات اللي فيها حاجات زي كده وهنوضحها مره واثنين كده قدامك اهي، حصل فيها اكسده واختزال وهنقول لك ليه اللون بيزول وليه اللون مش بيزول. طيب وما انت عايز ايه بقى؟ انا عايزك تركز على النقطه، الكام نقطه اللي هقولهم دول. ده وده طلعوا مين؟ طلعوا CO2 ثاني اكسيد الكربون. ده اس مش هيطلع غير H2S. انا بقى عايزك تعرف ايه؟ ثاني اكسيد الكربون يعكر ماء الجير الرائق.
H2S رائحة كريهة ويسود ورقة مبللة. SO2 رائحة نفاذة ويخضر ورقة مبللة. SO2S يتعلق الكبريت باللون الأصفر عند السيروكبريتات. NO2 تطلع NO غاز عديم اللون يتحول إلى بني محمر عند الفوهة NO2. أنا عايزك تعرف دول بقى. والمعادلة ما هياش قصة، هتقدر تكتب المعادلة. واعتقد ان انت شفتهم بعينك عشان تحاول ما تنساش. انا بحاول يعني بعملهم لك كده بس مش اكتر من ان انت تشوف ايه اللي بيحصل بعينك فما تنساش. كربونات وبيكربونات حصل فوران يعني ثاني اكسيد كربون. بعد كده خدنا كبريتيت طلع H2S رائحه كريهه ويسود. بعد كده خدنا ايه يا عمي؟ خدنا كبريتيت رائحه نفاذه ويخضر. خدنا مش عارف سيروكبريتات يتعلق الكبريت باللون الاصفر مع رائحه نفاذه. خدنا نيتريت يطلع غاز عديم اللون ثم NO2 بني محمر. لو عرفت دول هتبتدي تكتب العدات مش هتبقى مشكله وتبقى خلصت التجربه الاساسيه. تعالوا نخش في التجربه التاكيديه. كنا بنعمل ايه في التجربه التاكيديه؟ كنا بنقول ان احنا هنجيب حاجه اسمها بقى المره دي محلول الملح. يعني ايه محلول الملح؟ يعني المفروض ان انا اخد الملح الصلب واحط جزء منه في الانبوبه واضيف له شويه ميه بس عشان ما نضيعش وقت. يبقى انا معايا محلول الملح Na2CO3 بس ندوبه في ميه AQ. وجميع التجارب التاكيديه اللي احنا هنبتدي نشتغل فيها كده والنبي عشان ما نتوهش مع بعض، احنا جايين عند الايه دلوقتي؟ عند التاكيديه. وجميع التجارب التاكيديه هتمشي معاك محلول الملح، محلول الملح زائد الكاشف اللي انت هتكشف بيه في التجربه التاكيديه عشان تتاكد. هنحط مين في اول مره؟ هنحط MgSO4. ادي يا عم معايا هي راحت فين؟ ادي MgSO4 كبريتات المغنيسيوم. كان بيدي مع الكربونات راسب ابيض على البارد وكان بيدي مع البيكربونات راسب ابيض بعد التسخين. يعني المفروض ان انا اول ما احط كبريتات المغنيسيوم هنا على الكربونات يديني راسب ابيض على البارد. طلع راسب ابيض اهو معايا واضح جدا. هيبتدي الراسب كده يتكون قدامك اهو، هيبقى جوه الانبوبه واضح راسب ابيض على البارد. ليه يا عم؟ هو ممكن تدي راسب ابيض بس مش على البارد؟ ينفع نطلع راسب ابيض مع البيكربونات بس بعد التسخين. يعني ادي البيكربونات اهي NaHCO3 محلول مائي اكوا. خدت جزء من الملح الصلب دوبته في ميه مش هكرر الكلام تاني، حطيت له MgSO4 مش هيديني راسب الا لو عملت عمليه اسمها عمليه التسخين. مفيش راسب ابيض هنا لسه، مش هقدر دلوقتي كده نعمل عمليه التسخين دي لانها صعبه شويه. يبقى برضه هنا عمره ما هيدي راسب ابيض الا بعد عمليه التسخين مش هيتكون. يبقى دي بيكربونات، يبقى دي البيكربونات. طيب يبقى اول اثنين عندك عشان ما تنساهمش اهم اللي هم مين؟ اللي هم الكربونات والبيكربونات. هيدوا لك ايه دول؟ هتعمل لهم تجربه تاكيديه بحاجه اسمها MgSO4 كبريتات المغنيسيوم. دي بقى اللي ما تنساهاش. دي بقى انت هتبقى مصيبه سوداء لو كنت انت ناسي حاجه اسمها كبريتات المغنيسيوم. ايه اللي هيحصل؟ احلال مزدوج برضه ما هياش اي مشكله. مع Na2CO3 بص كده احلال مزدوج برضه هتطلع لك Mg مش هكتب معادلات بقى تاني CO3 راسب ايه؟ كربونات. جميع الكربونات راسب ابيض على البارد، على البارد. طب لو انت خدت NaHCO3 يا عم اعمل احلال مزدوج اهو. الMg هتاخد الHCO3 عشان كده الMgHCO3 جت بعد التسخين ادت راسب ابيض لان البيكربونات جميعها بتدوب في الميه. لما تاخد البيكربونات بتاع المغنيسيوم تعرضها للحراره تعمل لها تسخين اهو، سخن كده يا عم معايا فهتطلع MgCO3. ايه ده؟ مش الMgCO3 ده اللي هو الراسب الابيض اهو اللي كان طالع معانا هنا على البارد؟ يبقى هتطلع لك هنا على البارد اهو، وهنا بعد التسخين اهو، بعد التسخين طلعت لك MgCO3 زائد الميه H2O زائد ثاني اكسيد الكربون CO2. مهمه جدا الجزئيه دي لازم نبقى حاطين لها بالنا. يبقى انا عرفت خلاص الكربونات والبيكربونات بحط لهم كبريتات المغنيسيوم اللي هي MgSO4 اهي وراهم عشان تميز بينهم. بحط من محاليل كل التفاعلات خلاص التاكيديه تبقى محاليل من هنا ورايح. هيحصل ايه يا عمي؟ هيحصل مع الكربونات راسب ابيض على البارد، مع البيكربونات راسب ابيض بعد التسخين. طيب اللي بعدين بص بقى بنفس الترتيب اللي احنا ماشيين بيه الاس والSO3 الاثنين دول ينفع تستخدم لهم حاجه اسمها نترات الفضه AgNO3. الاثنين دول اهم يا عم نترات الفضه. ايه اللي هيحصل بقى؟ تعالى نعمل المعادله Na2S ومره تاني Na2S وخلي دي SO3 نفس الترتيب بتاعها. الاس احلال مزدوج الاي مع الاس والان مع الNO3 يبقى طلع Ag2S راسب اهو. جميع الحاجات اغلب الحاجات في الفضه هنا رواسب مع الكبريت والكبريتات وكل اللي جاي والكلوريد والبروميد واليوديد كل ده تبقى راسب. يبقى Ag2S راسب ايه ده؟ راسب اسود.
طب هنا اعمل احلال مزدوج مع AgNO3 كاني بكتب معادله اهو بالظبط. فالان ايه هتاخد الان او 3 والاي جي هتاخد الاس او 3 وتطلع Ag2SO3 راسب ابيض يسود بالتسخين. تعال نجرب. تعال نجرب. يبقى ما تنساش يا عم مهمه جدا الاثنين اللي بعد كده هم الاس اهي الNA2S والNA2SO3 الكبريتيد والكبريتيد. هنحط لهم الاثنين نترات الفضه. تعال نجرب كده مع نترات الفضه ايه اللي بيحصل. هاخد المحلول دوت اهو Na2S ده يخص ال Na2S هحط له نترات الفضه كاشف مهم جدا عندنا ال AgNO3. خلي ال AgNO3 دي معانا هنا كده ونجرب مع بعض. ادي ال AgNO3 ناخد جزء منها كده ونحطه على يبقى ده راسب ايه المره دي؟ المره دي راسب اسود واضح جدا. راسب اسود. راسب اسود يبقى انت بتطلع مين يا عم اللي بيطلع راسب اسود؟ ال Ag2S اللي هو مع الكبريتيد. الثاني هيديني راسب ابيض يسود بالتسخين. الثاني اللي هو مين بقى؟ اللي هو Na2SO3 الكبريتيت اللي اخره ت. تعال نجرب كده. ادي جزء من نترات الفضه هيديني راسب المره دي راسب ابيض. اللون اتغير المره دي اهو بيدي راسب ابيض. الراسب الابيض ده المفروض انه يسود بالتسخين. لو انا اخدت الراسب الابيض ده وحطيته على النار المفروض يحصل له عمليه اسوداد يسود بالتسخين. طيب تعالى بعد كده ناخد السايوكبريتات. السايوكبريتات والنيتريت الاثنين دول مهمين جدا. الاثنين هنا هيحصل فيهم حاجه اسمها زوال اللون مهمه جدا حطها في بالك. زي ال S2O3 S2O3 السايوكبريتات مع اليود I2. اما النيتريت مع برمنجانات البوتاسيوم KMNO4 المحمضه بحمض الكبريتيك. والمعادلات هنا اكسده واختزال وهي ليست احلال مزدوج. هنا الموضوع هيختلف حبه. تعالوا نكتب المعادلات هنا وتبقى واضحه جدا. تعالوا نجرب اول واحده S2O3 السايوكبريتات. هناخد منها الصوديوم Na2S2O3 سايوكبريتات الصوديوم زائد محلول اليود اسمه I2. وطالما اللون هيزول زي ما انا قلت من شويه يبقى اعرف ان المركب اللي كان عنده اللون معناه ان هو اتفك. اكيد اتفك. يبقى اليود ده اتفك. بدل ما كان I2 هيتفك الاي واي 2 اي. الاثنين اي هيجروا على 2 من الصوديوم فهيطلعوا ايه؟ 2 NaI ويكونوا مركب جديد اسمه يوديد الصوديوم. وده يعني ان لون اليود ابتدى يزول. كده لون اليود راح. هنا بنحط 2 عشان الوزن. يبقى مين اللي متبقي عندي؟ نزل اللي متبقي. طالما انت عرفت ان الاثنين راحوا مع الاثنين Na نزل اللي متبقي. متبقي ايه؟ 2 في 2 ب 4 يبقى متبقي Na2 عشان اخدت 2 هنا. مين اللي متبقي؟ 2 في 2 ب 4 يبقى S4. 2 في 3 ب 6 يبقى O6. مين ده يا عم؟ رباعي صيونات الصوديوم وهو مركب عديم اللون ايضا. يبقى كده يزول لون اليود. تعال نجربها. لو انا جبت محلول برضه احنا شغالين بمحاليل المره دي اهو. محلول في حاجه اسمها سايوكبريتات الصوديوم. خلاص اهي الماده بتاعتنا عملنا منها محلول زي ما قلنا وهناخد قطرات من Ag ولا احنا المره دي شغالين بمين؟ باليود. عايزين اليود. عايزين محلول اليود اهو. ادي محلول اليود. المفروض ان اول ما هنزل اليود هنا هيزول اللون بتاع اليود. ليه هيزول؟ عشان هيتفكك. هاخد محلول اليود اهو ونحط كده محلول اليود ونشوف ايه اللي هيحصل. اول بصوا كده بنزله جوه بمجرد ما ينزل جوه بمجرد ما اللون يختفي يبقى بيحصل ايه هنا كده معانا؟ ما ننساهاش مهمه جدا. اليود بتاع السايوكبريتات هيخلي اللون يزول دائما. يزول لون اليود البني. مهمه جدا بتاعه اليود دي. كده احنا مش محتاجين اليود ده تاني. ونرجع نترات الفضه كده اول باول نظبط امورنا عشان ما نتلخبطش. وكده احنا برضو خلصنا موضوع HCl دايل. لما نعوزه تاني يبقى نشوفه. طيب في واحده ثانيه تجربه تاكيديه. اخر تجربه تاكيديه عندي للنيتريت. ايه موضوع عندي من النيتريت؟ النيتريت احنا لسه كاتبين اهو بالمنجنات البوتاسيوم. اول ما تفتكر بالمنجنات البوتاسيوم هي اللي هي KMNO4 اللي هي لونها بنفسجي. دي مهمه جدا. هناخدها بس محمضه بحمض الكبريتيك. فنضع قطرات من حمض الكبريتيك مركز عليها عشان تبقى محمضه مش هتشتغل لوحديها. يبقى KMNO4 بالمنجنات البوتاسيوم محمضه بحمض الكبريتيك مركز. تعال نكتب معادله ونشوف ايه اللي بيحصل. المعادله بتقول ايه؟ المعادله بتقول ان انت هتاخد الملح بس في صوره محلول. متفقين احنا ان احنا دايما شغالين بالمحاليل. اهو المحلول بتاعنا اهو. محلول نيتريت الصوديوم NaNO2 زائد KMNO4 بالمنجنات البوتاسيوم محمضه بحمض الكبريتيك اسمه H2SO4.
والمعادله دي عشان ما تقعدش تبوخ في الوزن معلش خليها كده على طول في بالك 5 2 3 عشان ما تتعبش في حكايه الوزن دي وتضيع فيها وقت. احنا ممكن نوزنها مع بعض بس عشان ما نضيعش وقت. تعال نشوف هنعمل ايه. انت بتقول ايه اللي هيحصل؟ انت بتقول لون البرمنجانات هيزول. والبرمنجانات خدناها في الباب الاول عامل مؤكسد قوي زي ثاني كرومات بالظبط. خليك فاكر الكلمه دي، عامل مؤكسد قوي. هيحصل لها ايه دي؟ هيحصل لها اختزال. ولونها هيحصل له ايه؟ انت بتقول هيزول، واي ماده اللون بتاعها هيزول هتتفكك. فك كده بالراحه خالص هتلاقي اللي هتعرف ايه اللي بيحصل. هتطلع الاكسجين اللي جواها، هتفقد الاكسجين اللي جواها، بيحصل لها اختزال، عشان كده قلنا عليه عامل مؤكسد. طيب والبوتاسيوم موجب يجري على مين؟ على الاس او 4 فيطلع K2SO4 اهو. بوتاسيوم موجب يجري على الاس او 4 عشان كده لازم حمض الكبريتين لازم تكون محمضه. طب المنجنيز يجري على الاس او 4 برضه، لان المنجنيز فلز موجب هيجري على السالب بدأ يدور السالب عشان يطلع الملح بتاعه ويطلع NaSO4 2 اكوس. محلول مائي زائد. كمل كده معايا واحده واحده. انت فكيت، انت كل ده ابتديت من هنا عشان بتفك مركب عشان لونه بيزول بيختفي لونه فيطلع K2SO4 MnSO4. مين متبقي؟ ال NaNO2. هو ده مش كان عامل مؤكسد؟ يبقى هيأكسدها ويحولها لنطرات، يكبر الاكسجين عندها، يزود نسبه الاكسجين بدل ما هم 2 يخليهم 3 فنطلع 5 NaNO3 زائد. مش هتلاقي حاجه متبقيه غير الميه 3H2O. ال 3H2 دول هياخدوا O من ديت، لان دول كانوا 8 O، 5 منهم عملوا اكسده دول وثلاثه راحوا ل 3H2 كونوا لك الميه بتاعتك ويزول لون البرمنجانات. طب تعالى نجرب. نجيب كده ادي المحلول عندي اهو، وادي برمنجانات البوتاسيوم اهي. ناخد جزء او قطرات من برمنجانات البوتاسيوم من لونها البنفسجي ونحطها جوه. كل ما هتنزل برمنجانات البنفسجي اهو اللون البنفسجي يحصل له ايه؟ يزول قدام عينك. مهمه جدا خليها في بالك، دي التجربه التاكيديه للنايتريت. كده يبقى احنا خلصنا اول مجموعه وهي مجموعه HCl دايما. تعال نخش على اللي بعديها كده بسرعه زي ما احنا. مجموعه H2SO4 ودول لازم لما تيجي تذاكرهم تحطهم كده ورا بعض كده قدامك مباشره. خلاص انت عرفت HCl. تعالى بقى نجرب موضوع H2SO4. H2SO4 التجارب بتاعتها اسهل بكتير، الكلام فيها اسهل لانهم خلاص مش هيبقوا 6 عندك زي ما احنا كنا شغالين، لا دول هيبقوا 4: الكلوريد والبروميد واليوديد والنترات. تعالى نجرب كده ونشوف. اول واحده المعادلات بقى ما هياش قصه، المعادلات عندك ما هياش اي مشكله خلاص. NaCl زائد H2SO4. التجربه ايه يا عم؟ خلاص اساسيه اهي، لسه شغاله مع الاساسيه ملح صلب. Na اهي نكتبها تحتيها كده NaBr NaI NaNO3. كل دي تجارب عندنا اساسيه. تعالوا نشوف مع بعض هنشتغل عليها ازاي. هنا هناخد 2 هنا 2 هنا 2 هنا 2 دايما. يلا يا عم 2 NaCl الاحلال المزدوج هي الفكره مفيش حاجه اتغيرت. يبقى الاثنين Na هيروحوا مع الSO4 اللي ما تنساش مركز وساخن فهيطلع لنا Na2SO4 زائد 2 HCl. شوف كده نفس اللعبه هنا اهي، زائد H2SO4 فهيطلع لنا مركز كونسنتريتد ساخن هون، هيطلع لنا Na2SO4 زائد 2 HBr. ايه ده؟ ما هي HCl و HBr. مين دول؟ دول الاحماض الاقل ثبات، والمعدل الاحلال المزدوج هي نفس الحكايه، زائد H2SO4 مركز ساخن هيطلع لي Na2SO4 زائد 2 HI. ايه ده؟ ما هي خلاص الحكايه. كل ده غاز وده غاز وده غاز، بس خليك فاكر الثلاثه عديم اللون. خلي بتاعت المطارات دلوقتي نكتبها في حته واضحه. الثلاثه عديم اللون، خلينا مع الثلاثه دول نحكي الاساسيه والتاكيديه مره واحده. الثلاثه هنا عديم اللون يا اخوانا. HCl غاز عديم اللون، HBr غاز عديم اللون، HI غاز عديم اللون. الدور بقى هنا عليك ان انت تبقى عارف انت هتعمل ايه عشان تعرف عليهم. فلو انت بتتكلم عن HCl خليك فاكر HCl عند تقريب غاز المشادر. ايه ده تقريب غاز المشادر؟ اللي هي NH3 زائد HCl تطلع كلوريد الامونيوم NH4Cl ماده صلبه تتسامى سحب بيضاء. يبقى لو اداني سحب بيضاء يبقى انا عارف كويس جدا ان ده يا عم HCl. طب تعالوا نجرب اللي بعديها. NaBr زائد H2SO4 يدينا 2 HBr غاز. ما انت بتقول عديم اللون، اعرفه ازاي بقى بعد كده؟ لا هيتأكسد. مهمه جدا الجمله دي والنبي يا اخوانا ما ننساها. يتأكسد بفعل حمض الكبريتيك. هيحصل له اكسده بفعل H2SO4. ازاي؟ اهي خدها زي ما هي. الاثنين HBr اهو، 2 HBr زائد H2SO4 مركز برضه زي ما انت. H2SO4 معروف انه عامل مؤكسد قوي. هيحوش الاتش من هنا، هيطلع الاتش من عند البي ار ياخدها،
فيروحوا الاثنين اتش دول ياخدوا اكسجين، يطلعوا في صوره ايه بالعقل؟ الاثنين اتش لما نسحبهم من بي ار يطلعوا في صوره اتش 2 او اهي اتش 2 او، وانت خدت ايه هنا؟ خدت اكسجين. الاكسجين ده معناها ايه؟ معناها انه هيتبقى اس او 2 وهيتبقى لك ابخره البروم بي ار 2. هتبقى لك ابخره البروم بي ار 2 في يعني فيبر بخار. ابخره البروم برتقاليه حمراء، ابخره البروم برتقاليه حمراء، مهمه جدا. طيب لو نفس الكلام ده هيحصل مع الاتش اي، لو نفس الحكايه دي هتحصل مع الاتش اي، دول مش باينين، دول مش باينين، اطلعهم فوق شويه. طيب حاضر، انا بقول لي مش باينين عادي يعني، مش هيحصل حاجه احنا. يبقى زائد H2O زائد SO2 اهي زائد BR2 ابخره البروم برتقاليه حمراء، مهمه جدا. طب هنا نفس الامر عند اتش اي بيحصل، اكتبها لك هنا كده اهو تبقى باينه 2 اتش اي زائد H2SO4 برضه هيطلع الاثنين اتش حمض الكبريتيك يسحبهم فيطلع لك H2O ميه زائد SO2 زائد مين يا عم اللي هيتبقى؟ ابخره اليود I2، ابخره اليود البنفسجيه. مهمه جدا الحكايه دي، نحاول نخليها بالنا. طبعا هيبقوا كانوا كلهم 2 H2O، الوزن طبعا هيبقى فيه 2 اتش هنا و2 اتش هنا، فيبقوا 2 H2O والاس او 2 هتبقى هي اس او 2 واحده عشان هو اللي دخل معانا H2SO4 وهنا 2 H2O وهنا 2 H2O. يبقى دي تخليها في بالك، يبقى خليك فاكر كده في الاساسيه. مين اللي هيطلع المعادله ما فيهاش قصه بقى بالنسبه لك، هيطلع اتش سي ال، هيطلع اتش بي ار، هيطلع اتش اي. اتش سي ال طالما موازن مشاهد اللي يديك سحب بيضاء، بي اتش بي ار هيتاكسد لوحده بفعل H2SO4 مش هنعمل له اي حاجه فيطلع بخيره البروم برتقاليه حمراء. اتش اي هيطلع بخيره اليود البنفسجيه. تعال نجرب الثلاثه دول الاول وبعد كده ناخد النطرات. المره دي احنا بنعمل تجربه اساسيه، تجربه اساسيه يبقى انا هشتغل بالملح الصلب. الملح ايه؟ الصلب. تعالوا كده، ده اتش سي ال ضايل ده خليه معانا هنا كده. تعالوا نحوش دول مجموعه اتش سي ال خلاص خلصناها. تعالوا نحوش دول ونشتغل على حاجه مهمه جدا وهي مجموعه H2SO4. ادي عندي NaCl، ادي عندي NaBr، ادي عندي NaI او KI، ادي عندي NaNO3، وادي حمض الكبريتيك المركز المره دي اللي هنشتغل بيه. خلصنا دور بالمنجنات مش عايزينها تاني. تعالوا نشوف كده بقى ايه اللي هيحصل معانا في المجموعه الجديده دي. خلاص الاربعه قدام عينينا. التجربه الاساسيه يبقى بناخد الملح الصلب مع قطرات من الحمض المركز. ادي الحمض المركز H2SO4 وادي الملح الصلب. هنا المفروض ان انا اكون مجهز حاجه اسمها ساق مبلله بمحلول النشادر، عشان ده ال NaCl هيطلع HCl غاز عديم اللون. ومجرد ما هقرب له غاز النشادر هتشوفوا حاجه جميله جدا، هيطلع سحب بيضاء واضحه جدا. ادي H2SO4 هيحصل تفاعل. هنقرب بس يا دوب غاز النشادر كده هنلاحظ تكون السحب البيضاء اهي. بمجرد ما نقرب محلول الامونيا اللي هو NH4OH هيكون سحب بيضاء من كلوريد الايه؟ الامونيوم. التفاعل بيحصل بين غاز وغاز ويطلع ماده صلبه المفروض هو بتتسامى كمان وتطلع السحب البيضاء كده تبقى واضحه جدا. يبقى ده HCl، انا كده متاكد ان ده HCl. تعال نجرب اللي بعديها. اللي بعديها هناخد الملح الصلب. مين الملح الصلب اللي بعده؟ البروميد NaBr. هناخده مع مين برضه؟ مع H2SO4. هنضيف له قطرات من حمض الكبريتيك المركز. ميه نار دي طبعا. هتلاقي ابخره البروم البرتقاليه الحمراء اهو. اللون البرتقالي ابتدى يظهر. المفروض ان احنا طبعا ما تنسوش ان احنا كل دوت مركز وساخن، يعني المفروض نعرض لحراره، ولكن اللون البرتقالي اهو ابتدى يوضح. ابخره البروم البرتقاليه الحمراء بدون الحراره عشان H2SO4 اللي معانا مركز. طيب يبقى دي تاني واحده NaBr اهي. NaBr طلعت لنا ابخره البروم البرتقاليه الحمراء اهي قدامكم، والاولانيه اهي طلعت لنا كذا. تعالى ناخد اللي بعديها. اللي بعديها اللي هو مين عندك؟ NaI يوديد الصوديوم. NaI هو ده يوديد البوتاسيوم فعليا. ادي يوديد اهو. مجهزين ملح الصلب ثم قطرات من حمض الكبريتيك المركز الساخن. ايه اللي هيحصل؟ هتتصاعد ابخره اليود البنفسجيه. المره دي هيبتدي لون اليود البنفسجي يظهر. ابتدى اللون بتاع اليود البنفسجي يظهر، يبقى ابخره اليود البنفسجيه. يبقى دول الثلاثه التجارب الاساسيه وما تنساهمش كده. HCl اللي بتحط له نشادر بتطلع لازم نشادر اللي هو طالع من محلول الامونيا اللي طلعناه دلوقتي فبيطلع سحب بيضاء. HBr هيتاكسد بفعل H2SO4 يطلع ابخره البروم البرتقاليه. HI اهو هيتاكسد بفعل H2SO4 ويطلع ابخره اليود البنفسجيه. مهمين جدا. نيجي بعد كده لموضوع النطرات. نمسح دول كده عشان نشوف النطرات هنكتبها فين. عند النطرات خلي بالك بقى عشان دي الحته اللي كلنا بنتلخبط فيها دايما في المعادلات برضه.
الحته بتاعت النترات والنيتريت دي دايما فيها الناس بتتلخبط، نركز فيها عشان مهمه برضه في نفس الوقت. نترات NaNO3 زائد هناخد اتنين برضه H2SO4 مركز ساخن، طالما حمض الكبريتيك يبقى دي تجربه اساسيه يبقى ملح صلب. وبعدين يلا عامل احلال مزدوج هو Na2SO4. قصه المعادلات بقى اللي بيفهم هتبقى سهله جدا. 2H مع ال NO3 2 نطلع 2HNO3 حمض النيتريك. حمض النيتريك ده بقى لازم اسخن بقى. في حاله زي دي انا عايز اعمل التجربه دي لازم اعلي الحراره، طبعا دي هتدوب كده كده اساسا بعد ما هنخلص بسبب حمض الكبريتيك المركز. لازم اسخن HNO3 المفروض، بس احنا ما معناش حراره. بس كان بيقول لك ايه بدل التسخين؟ وتزداد ابخره ثاني اكسيد النيتروجين لما بيطلع NO2 البنيه الحمراء عند اضافه خلاطه النحاس. ممكن نحط خلاطه النحاس ونشوف ايه اللي بيحصل. تعالوا نجرب. ده ايه ده؟ ده ليكويد، ده حمض نيتريك لسه سائل، لازم تسخنه. المفروض انت تاخد 4 HNO3 عند درجه حراره تصل الى 90 درجه، المفروض هيتفكك ويطلع 2 H2O زائد 2 4 يبقى 4 NO2 زائد O2 هيبقى اكسجين، ولازم يطلع اكسجين عشان ما تنساش كده، لان حمض النيتريك عامل وكسه قطر. هيتفكك الراجل ده بالحراره اهو ويطلع الاكسجين اهو ويطلع NO2. مين NO2 ده؟ مش كنا لسه كاتبينه NO2 اهو اللي هو كان لونه بني ايه عند الفوهه؟ بني محمر عند الفوهه. يعني كان بيطلع عليه من لون عند النيتريت، عند النترات هيطلع من داخل الانبوبه، هيطلع لك NO2 من داخل الانبوبه المره دي مباشره، زائد غاز الاكسجين يتصاعد. المعادله دي دايما بننساها، مهمه جدا. وكان بيقول لك وتزداد الابخره البنيه الحمراء باضافه خلاطه نحاس Cu زائد HNO3 اهو، نحاس مع حمض النيتريك. النحاس اساسا لا يحل محل الاحماض الا ما عدا حمض النيتريك، لان حمض النيتريك عامل وكس قوي، هيتفاعل معاه، هيقدر يكسده ويتفاعل معاه مع الاكسيد، فهيطلع CuNO3 الكل 2 زائد الميه H2O زائد NO2. مين NO2 دي؟ يبقى بناخد هنا برضه 4 عادي، 4 بتاخد منهم 2 هنا وبتاخد 2 هنا والميه H2O ويطلع لك ثاني اكسيد النيتروجين برضه مهم جدا بني محمر. تعالوا نجرب نشوف الحكايه اللي عملناها دي، مهمه جدا. المعادلات بتاعتك دي بتاعت حمض النيتريك او بتاعت انيون النترات لازم تخليها في بالك. تعالوا نجرب. هناخد الملح الصلب. فين يا عم الملح الصلب بتاعنا؟ اهو ملح صلب لنترات الصوديوم NaNO3 قطرات من حمض الكبريتيك المركز. مش هتشوف حاجه عشان خاطر اللي هيطلع هنا اللي هو مين؟ اللي هو HNO3 اللي لازم نسخن. خلاص كده مش محتاجين تاني ده، هنركب كتير دلوقتي على الاقل، فلازم نسخن. طب احنا ما معناش حراره، قال لك حط قطرات او انا اسف حط بعض براده نحاس، شويه براده نحاس كده هي اللي هتطلع لك اللون اللي انت عايزه، البني المحمر. هيبتدي فعلا يظهر اللون البني المحمر من فوهه الانبوبه طالع اهو، يا دوب حطينا براده النحاس وابتدى اللون البني المحمر يظهر عندك. يبقى خلي بالك ده هيطلع بني محمر. ولو لاحظت الفرق يمكن لسه الانبوبه الثانيه موجوده معانا اللي هي كانت بتطلع NO2 راحت منها الالوان، كان التاني بيطلع هنا عديم اللون شويه ويبتدي ال NO2 يبان فوق كده NO2، لكن المره دي اللون ال NO2 باين عندك وواضح كويس جدا من داخل الانبوبه. دي تخص انيون النترات. ده كده بالنسبه لانيون النترات ومجموعه H2SO4 بس في التجربه التاكيديه. يبقى انا حطيتهم في بالي كويس جدا. كلوريد هيطلع HCl تقرب له نشادر يدي سحب بيضاء. بروميد هيطلع بخيره البروم البرتقاليه الحمراء تصفر ورقه مبلله بحجم النشا. اليوديد هيطلع HI هيتاكسد بفعل حمض الكبريتيك ويطلع بخيره اليود البنفسجيه تزرق ورقه مبلله بحلول النشا عشان ما نبقاش نسينا حاجه. النترات النترات كانت عرفت معادلتها وتطلع حمض النيتريك اللي هيتفكك بالحراره ويطلع NO2 بني محمر. NO2 بني محمر، يبقى عارفهم كويس جدا. وتزداد الابخره البنيه الحمراء باضافه خلاطه النحاس. جميل. ايه اللي عندي بقى بعد كده؟ عندي التجارب التاكيديه، وهنا التجارب التاكيديه بتاعتك سهله جدا ما فيهاش اي مشكله. ليه؟ لان انت في حد ذاتك اول ثلاثه عندك، اول ثلاثه هتستخدم لهم نفس الماده، مش محتاجين نكتب معادلات بقى هنا، واضحه جدا الحكايه. مين اول ثلاثه يا عم عندك؟ الCl والBr والI. الثلاثه دول كده في التاكيديه بقى. تاكيديه ما تنساش يعني محلول الملح، مش الملح، محلول الملح. ايه اللي هيحصل هنا عندك يا عم في الاساسيه في التاكيديه؟ هتحط AgNO3. تعال نجرب مره مع NaCl، مره مع NaBr، مره مع NaI. خدهم كده بالترتيب.
كلور بروم يود. محاليل املاح خلاص في التجارب التاكيديه المره دي. هنا احلال مزدوج، يلا يا عم اي جي مع السي ال والان او 3 مع الان ايه؟ اطلع اي جي سي ال. مش محتاج حتى تكتب معادله احلال مزدوج خلاص، يعني لو كتبت هنا فوقيها اهي اي جي ان او 3 وعملت كده خلصت. اي جي سي ال هو ده الرصد بتاعي، يبقى هنا اي جي بي ار، يبقى هنا اي جي اي. هم دول الرواسب الثلاثه اللي انت لو كده ماشي بنفس التدريب. ابيض ابيض مصفر اصفر. اول راسب اي جي سي ال كلوريد الفضه، راسب ابيض يذوب في محلول النشاد. تاني واحد اي جي بي ار ابيض مصفر يذوب ببطء. تالت واحد راسب اصفر لا يذوب في محلول النشاد، ده يصير داكن عند تعرضه للضوء، ده يصير بنفسجي، ده خلاص اصفر مش هيتغير. مهمين جدا الثلاثه دول في التجربه التاكيديه. نترات الفضه اهي قدام عينك، مره هتطلع اي جي سي ال كلوريد الفضه راسب ابيض، بروميد الفضه راسب ابيض مصفر، يوديد الفضه راسب اصفر. تعال نجرب. عايزين مين دلوقتي احنا؟ عايزين نترات الفضه. ادي نترات الفضه اي جي ان او 3 بتاعتنا، وادي المحاليل بتاعتنا المفروض اهي. راحت فين؟ اهي المحاليل بتاعتنا. ادي ال ان اي سي ال اهو، محلول ملح من ان اي سي ال مدوبين جزء من ملح الطعام محلول عشان بنعمل تجربه تاكيديه، وهناخد حاجه اسمها اي جي ان او 3 ونحط قطرات هيدينا راسب ابيض. تعالى نشوف الراسب الابيض اللي هيطلع. ادي الراسب راسب ابيض، يبقى اداني راسب ابيض. ده مين ده اللي بيديني راسب ابيض ده يا عم؟ ده الكلوريد. ده مين ده اللي بيديني راسب ابيض؟ ما تنساش كده يا شيخ، ده الكلوريد اهو السي ال راسب ابيض. يذوب ولا لا يذوب؟ مكتوب عندك هنا يذوب، بعد كده يذوب ببطء، بعد كده لا يذوب. يذوب، تعال ندوبه. بيذوب في مين؟ في محلول النشادر. فين النشادر؟ اهي NH4OH. هناخد NH4OH كده ونحاول ندوب، نشوف الراسب الابيض ده فعلا هيدوب ولا لا. اهو ادي NH4OH ونضيف قطرات. لاحظوا كده معايا ايه اللي بيحصل، عشان فعلا في راسب انا شايفه كده، يا رب تكونوا شايفينه ابتدى يتكسر وزي ما يكون بيدوب. بيذوب الراسب كده، ابتدى الراسب فعلا ايه اهو يذوب الراسب الابيض. فعلا الراسب الابيض عندي عمال يختفي عن الاول بكتير كل ما احط قطرات من NH4OH اهو. بصوا كده بقى، ركزوا، الراسب عندي بيختفي. ده عندي بالنسبه لمين؟ للكلوريد. يذوب في NH4OH، يذوب في محلول امونيا. ده اول واحد. تعال نجرب اللي بعده. مين عندي اللي بعده؟ خلي ده عندي معروف بس نقفله عشان ريحه النشاد. اللي بعده عندي NADR، ده اللي هيطلع راسب ابيض مصفر. ده اللي هيطلع راسب ابيض مصفر. نحط له مين؟ هنحط له نترات الفضه. نترات الفضه دي نترات الفضه اي جي ان او 3. هناخد قطرات اهو. اداني راسب ابيض المره دي، بس اللون الابيض مصفر شويه، مش هو الابيض اللي كان طالع معانا المره اللي فاتت. المفترض راسب ابيض مصفر. طيب ماله ده بقى؟ يذوب، بس يذوب ببطء، يعني مهما انا احطه من NH4OH مش هيذوب بشكل مباشر، ياخد وقت اطول شويه ويذوب ببطء. تعالوا نبقى نجرب كده، نحط له شويه من NH4OH ونسيبه يذوب ببطء براحته، ونبقى نبص عليه بعد شويه. ادي محلول النشادر NH4OH. ده مهما بنحط منه ده مش هيذوب بسهوله، لان ده هياخد وقت اطول. هنشوفه اهو دلوقتي. خليه هنا يذوب ببطء. ادي محلول النشاد. طيب مين اللي عندي بعد كده؟ NAI. طب ده بيطلع راسب ايه؟ راسب اصفر. تعال نجرب. ادي NAI المحلول اهو مجهزينه، وهنحط له قطرات برده من قطرات الفضه AgNO3. المره دي الراسب لونه اصفر، المره دي الراسب لونه اصفر، لونه اصفر. والمفترض ان الراسب ده لا يذوب في NH4OH، مهما تحط من محلول امونيا NH4OH عمره ما هيذوب فيه. لا يذوب في NH4OH، ودي رقم 3. كده انا خلصت التجارب التاكيديه لكل من الكلوريد والبروميد واليوديد. ناقصني مين؟ ناقصني النترات. التجربه التاكيديه عند النترات اسمها تجربه الحلقه البنيه. تعال نشوف ايه موضوع الحلقه البنيه دي، بنعملها ازاي وايه حكايتها. الحلقه البنيه عندك عشان ما تنساهاش كده بتستخدم فيها الاتي. تستخدم فيها الملح، محلول الملح NaNO3، بتضيف له حاجه اسمها FeSO4 كبريتات حديد 2 اهي، وبشرط حديثه التحضير، حديثه التحضير. وبتضيف لي حاجه ثانيه اسمها H2SO4 قطرات من حمض الكبريتيك على جدران الانبوبه. تعال نشوف ايه اللي بيحصل. NaNO3 ده كان اكبر، ودي هتبقى المعادله دي هتبقى 2
6 4. معلش لازم كده عشان ما تلخبطش في الوزن بتاعها، هاتها كده 2 6 4. ايه اللي بيحصل هنا؟ اللي بيحصل هنا ان النترات هتاكسد كبريتات حديد 2 وتحولها لكبريتات حديد 3، فتطلع Fe2SO4 باي 3 الكل 3. طب وبعدين Na هتجري على SO4 بعد ما تتفكك وتطلع الاكسجين، فهتطلع Na2SO4 زائد. طب وبعدين مين تاني لسه ما طلعش من المعادله؟ في 4H2 اللي هم دايما بيطلعوا 4H2O دول ميه، زائد في مين لسه ما طلعش؟ الN دي. الN طلع في صوره Na2SO4. الFeSO4 تحول ل Fe2SO4 الكل 3، ده املاح حديد 3. وال4H2 طلع 4H2O، ناقص مين؟ ناقص الN دي. والSO4 راحت للNA وراحت للFe عشان تحولهم لكبريتات حديد 3 وتحولها لكبريتات صوديوم. ناقص مين كده؟ عم ناقص الNO3 دي لسه ما طلعتش، هتطلع في صوره 2NO غاز اسمه غاز اكسيد النيتريك اللي هو عديم اللون NO ده. ايه اللي هيحصل له الراجل ده؟ هيروح يتفاعل مع FeSO4 تاني مع الNO اهي، مع دي، مع حديثه التحضير. وبعدين بعد وهو طالع كده، يمكن تشوفوا الكلام ده واحنا بنصور دلوقتي، وهو طالع كده الغاز هيتفاعل مع كبريتات حديد 2 اللي فوق، عشان كده واخدينها حديث التحضير. وليه حديث التحضير؟ عشان انت لو سبتها هتتحول لكبريتات حديد 3 تتاكسد وتتحول كبريتات حديد اللي هي المفروض لونها اخضر، راحت فين؟ هي كبريتات حديد لونها الاخضر كبريتات حديد 2 تتحول للون الاصفر اللي هو كبريتات حديد 3. فانت لازم تكون حديثه التحضير عشان كده. وتطلع NO اللي هيتفاعل معاها تاني مع كبريتات حديد 2 ويطلع FeSO4 دوت NO مركب اسمه مركب الحلقه البنيه. هام جدا هذا المركب، وهو يستخدم للكشف عن انوي النترات. لو ظهرت الحلقه البنيه بقى ده نترات. نعمل ازاي؟ تعالوا نجرب كده ونشوف بنشتغل ازاي في التجربه دي. بناخد انبوبه كده ونحط جواها، احنا عايزين مين؟ عايزين محلول الملح. جاهز معانا محلول الملح ولا لا؟ ده كان الملح الصلب، ده كان محلول ملح النترات اهو معانا موجود، محلول ملح النترات مدوبينه. هناخد كبريتات حديد 2 حديثه التحضير، نحاول نعمل محلول حديثه التحضير من كبريتات حديد 2. ناخد جزء منها دلوقتي حالا اهو، كبريتات حديد 2 قدامكم اهو. دي بعمل محلول. طريقه عمل المحلول ده كان لازم يتعمل هنا عشان ده لازم تبقى حديثه التحضير. خدت جزء من الملح الصلب وهضيف له شويه ميه، احط له شويه ميه زي كده عشان اعمل محلول. يبقى كده بكون حاجه اسمها محلول كبريتات حديد 2 حديثه التحضير. هضيف قطرات من محلول كبريتات حديد 2 حديثه التحضير الى نترات الصوديوم. بنزل كده بجزء من كبريتات حديد 2 على نترات الصوديوم. بعد كده بحط قطرات من H2SO4. عايز حمض الكبريتيك المركز اهو، باخد قطرات منه بحرص على جدران الانبوبه. قطرات من H2SO4 على جدران الانبوبه بحرص. لاحظ ايه اللي هيحصل، عشان لو انت ما تبصش على الانبوبه بص جوه كده، عشان هتلاقي فيه غاز طالع من جوه التفاعل كده وهيقف في النص مش هيقدر يطلع يكمل. قطرات من حمض الكبريتيك على جدران الانبوبه بحرص. في غاز طالع، الغاز طلع وقف لغايه هنا اهو. ممكن ننزل تاني قطره هتوضح العمليه، هترفعها فوق شويه اهي، ابتدت تطلع فوق سنه اهي. حلقه اسمها الحلقه البنيه. حلقه اسمها الحلقه البنيه. حصلت فين الحلقه البنيه دي؟ حصلت هنا بالظبط اهي قدامكم. لو ركزتوا كده شويه هتلاقي الحلقه البنيه اللي ظاهره دي اهي. الغاز اللي هو NO اللي احنا كنا بنتكلم عنه ده طلع وقابل كبريتات حديد 2 عند السطح الفاصل بين الاثنين اللي احنا حطيناهم دلوقتي، واتفاعل معاها تاني وكون المركب ده. وتزول هذه الحلقه بالرج زي ما انا بعمل كده، تبتدي تختفي الحلقه دي خالص. راحت الحلقه البنيه بالرج او بالتسخين اهو، تيجي كده تزول تماما بالرج او بالتسخين. مهمه جدا تجربه الحلقه البنيه، هي التجربه التاكيديه لاملاح الكبريتات، الاملاح النترات الاساسيه. نيجي بعد كده اخر مجموعه عندي وهي مجموعه BaCl2 كلوريد الباريوم. المره دي بقى انت هنا كنت بتاخد الSO4 عشان كان اكثر ثباتا من الHCl، فكنت بتطرد بيه الHCl والبروم واليود والنترات. طب لو انا عايز اطرد الH2SO4 نفسه اجيب له حد اكثر نشاط او اكثر ثبات، فاجيب له محلول ملح اسمه BaCl2 محلول كلوريد الباريوم BaCl2. هناخد BaCl2 مفترض بس انا مش عامل تجربه ثانيه عشان تعب. هناخد BaCl2 دوت وناخد منه محلول مره مع الكبريتات ومره مع الفوسفات. نكتفي بالمعادله وانت هتبقى فاهم ايه اللي هيحصل. تعال نجرب كده مع بعض ونشوف ايه اللي هيطلع معانا. لو انا بقول Na2SO4 زائد BaCl2، يلا يا عم احنا ليه برضه زي ما انت ماشي خلاص، وهنا اكوا وهنا اكوا، وتجربه اساسيه ما تنساش
اهو كلوريد الباريوم اساسيه واخد محلول ملح. ليه؟ اساسيه واخد محلول ملح، خلاص بقى التجارب اللي جايه كلها هتبقى بمحاليل املاح حتى في الكشف عن الشقوق القاعديه. طيب يلا يا عم احنا المصدر ال ان يخرج مع السي ال 2 ان اي سي ال، لو طلع لي مين ده اكوا ده ملح الطعام بيضيف في الميه زائد بي اي مع اس او 4 بي اي اس او 4 كبريتات الباريوم راصب ابيض. ما فيهاش مشكله، يا ريتني حضرتهم ممكن توريتوها لكم. هيدينا راصب ابيض. طب اللي بعديها Na3 BO4 زائد BaCl2. يلا يا عم احلال مزدوج، بس دول 3 ودول 2، ضيع لي الرقم الفردي. 2 في 3 ب 6، 3 في 2 ب 6، يبقى 6 NaCl زائد كام واحده بي اي؟ 3، يبقى BA3. كام واحده بي 4؟ 2. هي هتلاقي تكافؤاتك مظبوطه، BO4 الكل 2، تكافؤ الباريوم وتكافؤ الفوسفات. راسب ايه برضه؟ ابيض. ايه ده؟ الاثنين راسب ابيض؟ هنا خلاص رواسب. هنا التجربه الاساسيه كانت بتطلع غازات، هنا خلاص رواسب والاثنين ابيض. طب اميز بينهم ازاي؟ ما تنساهاش HCl لو هي SO4 لا يذوب في HCl دايل. طب وده يذوب الفوسفات يذوب في HCl دايل. مهمه جدا، يا ريت ما ننساهاش، مهمه جدا وسهله. المجموعه دي ما فيهاش كلام كتير يا عم. كبريتات وفوسفات. الكبريتات بتكشف عنها ازاي؟ بتطلع كلوريد الباريوم. بتطلع ايه؟ راسب ابيض. يذوب؟ لا. كبريتات لا يذوب، كبريتات لا يذوب، فوسفات يذوب. طيب خلصت التجربه الاساسيه، ناقص التجربه ايه بس؟ التاكيديه. تعمل ايه في التاكيديه يا سيدي؟ هنا في التاكيديه عند الفوسفات بنستخدم حاجه اسمها AgNO3 بتاعت التاكيديه اهي. وهنا في الكبريتات بنستخدم حاجه اسمها، خليك فاكر كده، المفروض ما عدت علينا من شويه، CH3COO كل 2 بي بي اهي، اسيتات الرصاص. وفي التجربه التاكيديه انت بتعمل احلال مزدوج، يعني لو انا عملت Na2 وهنا عملت Na3 واعمل الاحلال المزدوج بتاعك عادي. البي بي تروح للSO4 تطلع بي بي SO4 راسب ابيض. نفس القصه احلال مزدوج. خلي بالكم احنا ما سمناش الاحلال المزدوج لف زي حاجه زي الحلقه البنيه، زي يزول لون اليود، زي يزول لون البرمنجانات، الحاجات اللي حصل فيها اكسده واختزال، زي يطلع عديم اللون يتاكسد ويطلع NO2 بني محمر. هي دي اللي سيبنا فيها الاحلال المزدوج، لكن الباقي كله احلال مزدوج. طيب يلا يا عم بي بي SO4 راسب ابيض. طب هنا AgNO3. خلي بالك بقى من دي عشان مهمه جدا، عشان هتعمل احلال مزدوج هتطلع NaNO3 والاي جي هتروح مع الBO4 اهي، واضحه اهي. الاي جي مع الBO4 يبقى هتطلع مين؟ هطلع AG3BO4 فوسفات الفضه راسب اصفر. بس خلي بالك بقى عشان المره دي الراسب الاصفر ده يذوب، عشان خلي بالك كده طلع معانا هنا راسب اصفر بس لا يذوب. كان طالع عندنا عند اليود لما طلع AgI يوديد الفضه راسب اصفر، بس كان بيعمل ايه الراجل ده؟ كان لا يذوب. لكن هنا راسب اصفر يذوب من الفوسفات. اسف جدا ان انا ما قدرتش اعمل دول، بس الدنيا ابتدت تتلخبط كده وحسيت ان الدنيا هتزيد قدامي. خلي بالنا بقى ايه اللي انا محتاجه من حضرتك في الحته دي عشان نخلص كده. احنا خلصنا الموضوع بتاعنا اللي هو الكشف عن الشقوق الحمضيه. حطهم كلهم قدام عينيك زي ما انا عامل كده، حطهم كلهم قدام عينيك. حط مجموعه HCl قدامك، قول انا عندي كربونات، بيكربونات، كبريتيد، سايوكابرات، نيتريت. اعمل تجربتك الاساسيه، اكتب معادلتك بايدك. انت شفتهم بعينك وتقدر تكتب معادلتك بايدك. لو كتبت المعادله هتلاقي نفسك بتطلع الCO3 بيطلع CO2، الHCO3 بيطلع CO2. طب مين CO2؟ ثاني اكسيد الكربون ومعاك الماء الرائع. والمعادلات ما هياش قصه، وبنفس الكيفيه كمل كده وانت بتذاكر. حطهم كلهم جنب بعض عشان ما تنساش ده بيطلع لونه ايه وده بيطلع ايه وده بيطلع ايه. اكتب معادله مره واثنين بايدك وجرب. المعادلات اللي هتقع فيها خليك فاكرها. بتاعه الاي هيطلع HI، وبتاعه البي ار هيطلع HBr، هيتاكسدوا فيها H2SO4. بتاعه حمض النيتريك اللي هيتفكك عند النطرات بتاعه النيتريت. المعادلات اللي انت بتنساها حطها في بالك. يخضر ورقه، يسود ورقه، الحاجات اللي عملناها وشفناها مهمين جدا. اتمنى تكونوا استفدتوا من اللي احنا عملناه ده. دي كده على بعضها كلها اسمها الشقوق الحامضيه. شوفوا كده الحصه الجايه باذن الله في الكشف عن الشقوق القاعديه. وربنا يوفقكم، والسلام عليكم.